مسلسل كرة المتوسطة على يد جمعية ياش بلادي مشكورة. على كل حال هذا إشكال كبير في المزدلفة. كاين هاد النادي وفاق الحقيقة خصو يتسمى شركة كذا كرة بوزنيقة، خصو تطلق عليه شركة ماشي نادي. حنا كنعرفوا أن الأندية تكون مفتوحة للعموم، تبقى القانون ولا قانون غير الأعراف. خصها تفتح دير الشروط ديالك، ولكن احترم هذيك الشروط وافتح الباب للجميع. حنا تنعرفوا ان المكون ديال هذا الوفاق هما ناس بدون شغل، اغلبيتهم بدون شغل، مكونين من جوج عائلات. عائلة الرئيس في 4 ديال الاشخاص، 4 الاشخاص عائلة الرئيس، 2 بالناري، وما تبقى هو العشيري وحلوة وكذا. إذا هاد الناس بعدا منين جاو؟ أولا يعني تيجيو سميتو هو اللي كيخلص عليهم، ما عنده واش يخلص، بحال الحليوات ما خدامش، منين غيخلص هو الانخراط؟ إذا الانخراطات تتخلص على هاد الناس. ثم أنه بالرجوع الى الماضي شويه القريب، في الوقت باش كان السي عبد الله الناري هذا اللي مشيتو عنده، يعني هو اللي يسير الميزانيه ديال هذا الازمه، يعني عرفت ايضا واحد الاختلالات ماليه كبيره. وفي الاخر كاين اخوان تنعرفوهم، وربما اصدقاء ديالنا هما اللي جابوا، يعني حاولوا يجمعوا كلهم لي فاكتور باش يسووا الوضعيه ديال 45 مليون او شحال هي اللي هي مشات من سنين. اذا الخلل هو موجود، وهاد الناس تيتخلصوا من هاد الناس كيتخلصوا من هاد الدوره، وبالتالي يحتقرون المدينه كلها في الوقت فاش حصروا العدد في 9 الناس. يعني 9 الناس هما النخبه الرياضيه في بوزنيقة، اما ما تبقى فهم 0. خصوصا اسمعت لا 13 ديال المنخرطين في فرق بوزنيقة ماشي 9. المهم 9 ولا 13 ماشي شي فرق كبير. المهم انه ما فتحش، وربما اللي قلت بحال دابا طارق تنوض عليهم الصداع والبنيه، وهذا عاد فتحوا له باب ديال الانخراط. حنا تنقولوا ان هاد الناس اميين ما خدامينش وحاضرين المدينه كلها، حاضرين المدينه كلها ودايرين الخط الاحمر باش ما ينخرطوش، باش ما يدخلوش لهاد الشركات. ولكن تنضيف ايضا ان حتى هاد السكان هما حاضرين نفسهم. والوم هنا المجتمع المدني، لان المجتمع المدني عوض ما يكثر الجهود ديالو مع الحق، ولا كنشوفوا المجتمع المدني هذا يتطاحن ويتراشق بالمعيور عبر الصفحات الالكترونيه مع كامل الاسف. في الوقت فاش خصنا نتوجهوا نختاروا الخصم. شكون هو الخصم بعدا؟ الانسان اللي ما عرفش يختار الخصم ديالو ما عندوش الحق باش يعني ما عندوش الحق باش يبدا. راه الروينه هذه كتسمى الروينه. لو كنا اخوان يعني كنشكلوا واحد القوه سودي، هذه القوه سودي كنا نستطيعوا على الاقل اذا اتجهنا في واحد الاتجاه نخلوا اثار ايجابيه. هذا ما غنزيدش نطول اكثر، عندي غير واحد المقترح. هادشي كنا عارفينه، وانت السي محمد سبق لك جلسنا مع هذاك الرئيس ودرنا على الانخراطات وعلى كذا وكذا. لمده سنه تقريبا.
يعني وتبين انهم كيرجعوا، كان عرض كاع ما كانش شي حاجه اللي هو صحيحه. فقط الان ملي كاين اشكال ديال التوقيع ديال جوج الناس، هاد الناس اللي مشاو للانخراطات واش قانونيا نصيفطوا الانخراطات ديالنا عبر الجامعه؟ يمشيو هذو الانخراطات عبر الجامعه كما قلتي الفصل كيظهر لي يعني بهذه الكيفيه هذه ما غتخليلوش ينهرب. اما دابا يلاه درنا الشفوي يقول لك انا ما عمري قلت لك، عمرك ما جيتي عندي ديروا ما هو مكتوب. انا ما عرفتش في اطار القانون واش هذا استفجار او لا، ولكن لماذا ما يوقعش اتصال بالجامعه وكذا؟ لان هذا راه ملعن، احببنا ام كرهنا راه ملعن. واخا كاين اللي تيحاسبنا علاش نهضروا على الملعن، راه الاخوان الامام ما يمكنش تزيد بالكذب، بالنفاق، بالخداع، بالتراشق الخاوي. راه الامم كتزيد بالصدق والعمل الجدي والممارسات الصادقه. اتمنى انه هذه ماشي هي بوزنيقه، انا تنشوف ان بوزنيقه حقرت هذا اللقاء ملي يكون العدد هو هذا، يعني 40,000 ديال السكان يكون هذا هو العدد. اذا حنا في الاصل حاضرين راسنا، ما مقتنعينش واش حنا راه في يدينا ما نديرو ولا ما في يديناش. الشباب والجمعيات ماشي هي هذه، انا تنشوف تقريبا يلاه واحد الجمعيه ولا ما كانش. في المنح تنشوفوا كذا 80 جمعيه، ولكن في الحضور ديال سميتو ما كاينش هذا العدد مع الاسف. وهذا هو. انا بغيت شكرا.